يا ماما، بحبك يا ماما. قول ماما. ماما كل سنة وانت طيبة يا أمي، يا غالية، يا نجاحي، يا سندي، يا كل حاجة حلوة في حياتي. فبدعي لك يا رب يطول في عمرك ويديك الصحة ويفرج همك، وأكيد يبشرك بالجنة. بحبك يا أمي. من عندي الكعبة أحب أقول لوالدتي كل سنة وأنت طيبة، ربنا يخليها لي. حبيبتي يا أمي، يا اللي حرمتي نفسك من حاجات كتير عشان تساعدينا، بحبك يا أمي. كل سنة وأنت طيبة يا ماما، وحشتينا كتير. بحب وجه معايدة للأم وبشكل خاص لأمي، وبحب أشكرها كل ما قدمته كرمالنا، وشكرا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا ماما، أنا كان عامل لك فيديو ده من فرنسا باش نقول لك أنا بخير وعلى خير. الله يطولك في عمرك، الله يخليك لينا، والله يعطيك صحتك إن شاء الله. آمين. جو تام.